بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. عظمت قرآن، شان قرآن، اعجاز قرآن، حفاظ قرآن، محافظین قرآن، مدارس قرآنیہ، فخر پاکستان جناب قاری حماد انور نفیسی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تشریف رکھیں جی، جذبہ جوان رہنا چاہیے. تشریف رکھیں ماشاءاللہ. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. اللہ اکبر. نجم القراء جناب قاری حماد انور نفیسی صاحب. نجم القراء قاری حماد انور نفیسی صاحب. ماشاءاللہ ماشاءاللہ استاد جی، جزاکم اللہ. ماشاءاللہ. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. اللہ اکبر اللہ اکبر. ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ. تبارک اللہ. فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل
خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. ما شاء الله. नारे तकबीर। हजरत कारी हम्माद अनवर नफीसी साहेब। ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. नारे तकबीर। शाने कुरान, एजाज़े कुरान, कुर्राए कुरान, फख्रे पाकिस्तान जनाब कारी हम्माद अनवर नफीसी। ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا